اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما غفلوا عن ذكره الغافلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده بإذن الله هنعمل لكم أكلة جديدة، أكلة أصلية، هي الرز المدسوس أو الرز المعمر. بس هنا احنا مش هنعمل زي المطاعم بيحطوا الرز بعد ما يستوي بيحطوه في الفرن. لا، احنا هنحط الرز ني. دي الأكلة اللي كل الفلاحين الأصليين بيعملوها، الرز المدسوس. مبقاش فيه محشي اي حاجة، وبنحطه في الفرن ني. في البداية خالص جبت صينية المدورة دي وحطيت فيها زبدة وحطيتها شوية في الفرن، سخنت. وطبعا كنت غاسلة الرز ونقعته ربع ساعة. هبدأ احط الرز في الصينية. انا كان الاساسي عندي ان انا حطيت الصينيه في الفرن ان الصينيه تسخن، مش عشان بس الزبده تسيح، لا، ده عشان الصينيه تسخن. حطيت زبده. انا هحط يعني زبده بضمير، يعني لان الرز المدسوس ده بيحب قوي الزبده اهو. وهبدا ادمجهم مع بعض. كأنك بتبس العجين كده، بتقعدي تمسكي الزبدة مع الرز. بص الزبدة ساحت خالص اهي، الرز بتشرب الزبدة خالص. بعد كده، بعد ما الزبدة ساحت خالص في الرز، هجيب بقى لبن. هحط كيلو لبن عليها، والرز ده كيلو يا جماعة عشان تبقوا عارفين المعايير بالظبط. هضيف شوية ملح، هقلب كله مع بعضه. يا ريت تجربوه الفيديو بعد ما الفيديو يخلص. يا ريت تجربوه وتقولوا لنا رأيكم فيه ايه. ان هو ماما كانت دايما بتعمله لنا زمان، ويا ريت تجربوه لانه مختلف كتير خالص عن الناس بيعملوه دلوقتي. انا بص بحط صباعي هنا عشان اشوف اللبن كده كفايه ولا لا. لقيت انه محتاج شويه لبن تاني،
لازم يكون مغطي نص الصباع. اللبن لما بحط صباعي كده لازم يكون جاي لي لغايه نص صباعي. دي طريقه تعرفي بيها كان اللبن كفايه ولا لا مع الرز المدسوس. احنا مش بنبخل عليكم باي معلومه، وكل حاجه بنوضحها وبنقولها بحيث ان المصداقيه في الفيديوهات ضروريه. هجيب بقى قشطه طبيعيه، هبدأ كده افتفتها شوية على الرز. القشطة دي برضو كانت حوالي نص كيلو اللي انا جايباها. بوزع القشطة كلها كده كلها مكعبات فوق الصينية كلها، وكده انا هحطها في الفرن. انا طبعا من قبل ما اجهز الصينية دي كنت مولعة الفرن على اعلى درجة. هحطها في الفرن دلوقتي. كده انا حطيت الصينية اهي في الفرن. طبعا الفرن معليه على اعلى درجة حرارة ومسخناه من قبلها شوية، وهوطي النار في الفرن. الرز اهو انا فضلت متابعاه اهو استوى. بصوا بسم الله ما شاء الله، شكله جميل جدا وريحته تجنن. اهو الرز استوى، انا طلعته من الفرن. قعد حوالي ساعة في الفرن، وطبعا كنت متابعاه. عايزه اقول لكم ان ريحته شهية جدا جدا جدا، وطعمه يجنن. انا عايزاكم تجربوا الطريقة دي اللي انا وريتها لكم، وهتشوفوا قد ايه طعمه كان تحفة. غير كده كمان ريحته جميلة جدا، حتى هو في الفرن كانت ريحته طالعة شهية جدا. طبعا ده الاكل الاساسي كله لوجه بحري. ده في الصعيد مشهورين بالفريك، لكن احنا هنا وجه بحري مشهورين بالرز المدسوس ده. اتمنى ان انتوا تعملوه وتشوفوه وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ودمتم بألف خير. اهو يا حبايبي الرز بعد ما طلع من الفرن. طبعا انا كنت متابعاه، عيني على طول عليه. خد تقريبا ساعة في الفرن. عايزه اقول لكم ان ريحته كانت حلوه جدا جدا جدا. حتى هو في الفرن كانت طالعه ريحته شهيه جدا، وريحته دلوقتي تحفه. طعمه جميل جدا جدا جدا. جربوه وقولوا لي رايكم ايه. هيعجبكم جدا وهتحبوه ومش هتبطلوا تعملوه. وعلى فكره دي من الاكله الاساسيه في وجه بحري كله، يعني في الوجه قبلي مشهورين بالفريك، دايما بيعملوا فريك في كل اكلاتهم. وجه البحري بيحبوا اوي الرز معاه المدسوس ده في كل اكلاتهم. وريحته يعني هو ريحته وطعمه بيتاكل لوحده، يعني مش محتاج اي حاجه جنبه. جربوه وهتدعولي. وما تنسوش تشتركوا في القناه وتنتظروا مننا فيديوهات جميله وجديده، افكار جديده كتير. ودمتم بألف خير.